بهاي الليمونه راح المع المازدا مال السياره. ما ادري ياهل كتب لي بالتعليقات انه هاي تلمعها كلش، كتبوا لي بالتعليقات صدق لو كذب يا ولد. صمت انتخابي وما عندي شيء، قاعد بالبيت، قلت فخلي له نفسي بالسيارة مالت اليوم، خل اسويها مرتبه لين باعوها شلون مهجومه والتايرات كلش وسخة. بس شوفوا الجامات والقماره والذروك كرم السامع مال الطيور فتارسه السيارة ترس بالقماره وبالباب وبكل مكان بالسيارة، والتراب ماكلها اكل. اجيت لابو ماجد ابو الدهن حتى بدل الدهن مالتها ورجعها top، ومثل ما تشوفون قدامكم طبت للمحل مالته، لقيت هواية شغلات وزيوت وترتيبات خير من الله، عينك ما تشوف الا النور، اي نوعية تريدوها تلقوها يمه. فاليوم من انا يمه بدلت الدهن مال السيارة، ودائما انا ما اغسل السيارة الماكينة مالتها بالمي لين حتى لا تتدمر كهربائياتها، بس اضربها هواء. وهسه غسلتها مثل ما قاعد تشوفون، وبديت انشف بالفازه مالتي، وكلش كلش تعبت. ودخيلك يا ابو الحسنين، بس شوفوا لي ما شاء الله تبارك الرحمن، وصلوا على نبيكم. يا أغلى منه منهج وعنواني، ما أضيع مكانك.